السلام عليكم، مرحبا بكم معنا. اليوم ان شاء الله on va vous présenter le programme CNAF. حنقدموا لكم برنامج CNAF تاع شركة Forever Living Products. C'est un programme de 9 jours spécial pour détoxination et amincissement. برنامج المدة تاعو 9 ايام سبيسيال لتنظيف الجسم وطرح الشحوم الزائدة. علاش اسمه CNAF؟ باسكو سي معناتها كلين، سي نيتواياج، تنظيف بالعربية. كون vous savez الانسان في الحياه اليوميه تاعو راه معرض لبزاف مواد كيميائيه. نلقاوهم اول حاجه في التغذيه تاعنا اللي هي معمره بالملونات، بلي كولورون، معمره بلي كونسيرفاتور، المواد الحافظه، معمره بلي بيستيسيد، معمره بلي زونغري شيميك اللي هما الاسمده الكيميائيه. زيد على هذا نلقاو بلي اليوم الهواء اللي نتنفسوا فيه راهو ملوث بزاف، وهذا الشيء كامل ما حاجه يجوز على الجسم تاعنا بلا ما حيخلي لنا اضرار. سي بور سا الانسان مع الوقت يولي يحس بلي عنده بزاف نعطيهم دي زيفي دو بيانات، معناتها ماشي مريض بصح ما يحسش روحو مليح في الصحه تاعو. اول حاجه يقدر يحمل لو ستريس، يولي مقلق، يولي عنده سقوط الشعر، لا شوت دو شوفو، يقدر يولي عنده مشكل ثاني تاع لو بالونمون، يولي عنده النفخ. مع الوقت ثاني يولي عنده مشكل تاع لا فاتيك، يولي دائما فشلان، ما يرقدش مليح في الليل، لانسومني، وبزاف اعراض اخرى. لو كان الانسان مع الوقت ما حاش ينظف وينقي الجسم تاعو حتما حيحكمه امراض. داير سي بور سا يجوب لي في الدين تاعنا يقول لك صوموا تصحوا، باسكو الانسان كي يصوم الجسم تاعو حيخرج المواد السامه هذيك اوتوماتيكمون حيربح الصحه تاعو. لو بروغرام سيناف سي ان بروغرام كما نقولوا دو ديتوكسيناسيون، معناتها لتنظيف الجسم. اول حاجه نجاوب لي هذا البرنامج فيه 5 منتوجات. il contient à l'intérieur 5 produits. اول حاجه لازم نعرفوها سي كو سي دي برودوي ناتورال، يعني منتوجات طبيعيه بدون اعراض جانبيه، دونك ما عندي ما نخاف. لي 5 برودوي راهم قدامكم. هذا المنتوج الاول اللي هو لو فوريفر بولب دالويس، لو برودوي اللي راه هنايا. دونك سي ان برودوي اللي مخدوم بالنبته تاع الصبار، بالهلام تاع الصبار، لو جيل دالوفيرا فيه 97% تاع الصبار. دونك كيما راكم تشوفوا c'est un produit cacheté, c'est un produit qui contient 97% d'aloe vera. النبتة تاع الصبار معروفة باللي فيها واحد المادة لداخل اسمها لا سابونين. لا سابونين هذه واش تروح للأمعاء تاع الإنسان وحتنقيهم كامل من المواد السامة. دونك هذا سبيسيال باش ينظف لك كامل الأمعاء تاعك. اوتوماتيكمون كي ينظف لك الأمعاء واش حتشوف؟ أول حاجة حينقصوا في لي سنتيمتر اون تيرم يعني دو تاي، parce que des fois تشوف الانسان عنده لو فونتر سمين مي سي با 100% de la graisse. des fois تلقى بلي عنده سكون ابل النفخ، لو بالونمون. دونك هذا واش حيدير؟ il va décongeler كامل هذيك لا بارتي. الحاجه الثانيه اون فوا ينقي مليح الجسم تاعي، نهار نكمل لو بروغرام، نهار نكمل البرنامج تاعي، ما حاش نعاود نزيد في البوا كيما يديروا لي دي بروغرام واحد اخرين. لخاطر هذا انت كي تكملو تكون نظفت الجسم تاعك خلاص. الا قبلك تكمل يعني تاكل كيما لازم الحال باش ما تعاودش تزيد في الميزان. زيد النبته تاع الصبار معروفه باللي فيها بزاف امور واحد اخرين، بزاف فوائد واحد اخرين. اول حاجه تقدر تعاونك باش تقوي الجهاز المناعي، كي تنقي لك الجسم تاعك من في البشره تاعك تبان النتيجه. زيد على هذا سي ان ريغولاتور، دونك كل واحد كيفاش حتخدم فيه على حسب الطلب تاع الجسم تاعو. المنتوج الثاني نلقاوه في البروغرام سيناف اللي هي هاد لو بواتي اللي فيه داخل 3 منتوجات. لو برودوي الاول سي لو فوريفر غارسينيا بلس، المنتوج الاول اسمه فوريفر غارسينيا بلس. لو غارسينيا بلس هذا مخدوم بواحد النبته اسمها لو غارسينيا كومبوجيا، معروفه بالبزاف. سبيسيال واش يدير؟ زوج حوايج. الحاجه الاولانيه سي ان كوب فان، دونك حينحي لي كامل هذيك الشهيه، ينحي لي كامل لونفي تاع الماكله. الحاجه الثانيه il va empêcher la formation de graisse dans le corps، حيمنع انه الشحمه تكون في الجسم تاعي. الانسان في الحياه اليوميه تاعو واش راهو يدير؟ راهو ياكل ويحرق هذيك الماكله اللي كلاها اترافير كيما نقولوا لي زاكتيفيتي اللي يدير فيهم. مثلا الانسان كي يمشي، كي يخمم، كي يهضر اكسيتيرا. دونك كاين نسبه من هذيك الماكله اللي كليناها اللي ما حاش تنحرق، وهذيك هي اللي حتولي ليه دهون، الجسم تاعي حيخزنها. النبته هذه ولا لو غارسينيا هذا لو برودوي واش حيدير؟ ما حاش يخلي هذاك لو بروسيسوس يصرى، يعني ما حاش يخلي هذيك الزائد من الطاقه يتحول الى دهون. معناتها الانسان اللي يستعمل هذا المنتوج اول حاجه حينحي له لونفي تاع الماكله، الحاجه الثانيه من المستحيل يزيد في الميزان. المنتوج الثاني نلقاوه لداخل اسمه فوريفر تيرم. هذا لو فوريفر تيرم منتوج مخدوم بلو تي فير اي لو كافي فير. معروف باش يدير هذا
لو فوريفر تيرم يطلع شويه من نسبه الحراره الداخليه تاع الجسم باش الجسم تاعو يولي يحرق الدهون بطريقه اسرع. مثلا واحد ميم لو كان يدير اكتيفيتي سبورتيف صغيره، يدير شويه رياضه، نقولوا يمشي ولا يدير دي موفمون ولا، حيشوف الجسم تاعو حيحرق الدهون بطريقه اسرع فاسرع لو كان يديرها بطريقه طبيعيه معناتها بدون مكمل غذائي. دونك هذا واش حيدير؟ سي ان برولور دو غراس، حيحرق لي الشحمه اللي عندي داخل الجسم تاعي. المنتوج الثالث اللي اسمه فوريفر فايبر، عباره عن الياف سي دي فيبر اللي اول حاجه يعطيوني لونفي بلي راني شبعان، على خاطر اون فوا نشرب هذاك المنتوج حيتنفخ شويه في ليستوما تاعي، وليستوما اون فوا لداخل اللي يكون فيها لو فوليوم معناتها هي حتحس بلي سي بون كاين ماكله، تبعث سينيال للمخ تاع الانسان بلي راني شبعان. اوكي دونك مام الانسان كي ما ياكلش ما حاش يحس بالجوع على خاطر لو فايبر راهو دار خدمته. الحاجه الثانيه الالياف معروفين بزاف بلي يسهلوا في عمليه الهضم، ودونك اون فوا الانسان يكون عمليه الهضم تاعو مسهله حتما ينقص بالبزاف في الميزان. المنتوج الخامس اللي هو لو فوريفر الترا لايت. لو فوريفر الترا لايت هذا واش فيه الداخل بوكو دو فيتامين، بزاف فيتامينات، داسيد اميني، دو بروتيين اللي يحتاجهم الجسم تاع الانسان باش يقدر يجوز هاد 9 ايام بلا ما يحكموه دي كارونس، مثلا بلا ما يحكموه دي مونك اون فيتامين، بلا ما ينقصوا الفيتامينات، بلا ما يحس بالفشل وبلا ما يحس بالتعب. لاخاطر كاين بزاف ناس يروحوا يديروا برامج تخسيس، مثلا يروحوا يديروا دي ريجيم ومن بعد اون فوا ما ياكلوش بالبزاف يشوف لي مع الوقت تحكمهم الانيميا، يحكمهم امراض باسكو تو سامبلومون الجسم تاعهم ما عطاولوش الطاقه ولا الفيتامينات اللازمه. دونك نشوف بلي هذا البرنامج سي ان بروغرام اللي عنده داخل 5 منتوجات كي ترافاي اون سينيرجي معناتها بطريقه متكامله باش يقدروا يمدوا لي افضل نتيجه ممكنه. اون جينيرال البرنامج تاع السيناف يقدر الانسان ينقص به من 4 كيلو حتى ل 9 كيلو. تقولوا شنو هو الفرق بين اللي ينقص 4 كيلو واللي ينقص 9 كيلو؟ اول حاجه سا ديبون الانسان اسكو استعمل هذا البرنامج كيما نقولوا سيريوزمون ولا لا، معناتها اسكو كي دار هذا البرنامج il n'a pas triché، معناتها تبع البرنامج كيما لازم الحال. الحاجه الثانيه سا ديبون اسكو دار شويه رياضه ولا ما دارش. الحاجه الثالثه سا ديبون ثاني الانسان هذايا النمط تاع الجسم تاعو، باسكو ما يخفاش عليكم اللي كاين بليزيور تيب دو كور، انت ما كاينش نوع واحد، كاين الناس اللي ينقصوا تمتم، كاين ينقصوا شويه وكاين ينقصوا تري ديفيسيل. دونك فهاد 9 ايام طريقه تاع الاستعمال حتكون مختلفه ولا منقسمه على طريقتين. النهار الاول والنهار الثاني كاين طريقه، النهار الثالث حتى النهار التاسع كاين طريقه اخرى. النهار الاول والثاني سبيسيال باش الانسان ولا من دايرين سبيسيال باش الواحد يطرح كامل السموم اللي عنده في الجسم تاعو. يعني هنا حنلقاو بلي كاين ماده ولا كاين نسبه كبيره من هاد البرودوي اللي حنكونسوميها. ومن بعد النهار الثالث حتى النهار التاسع حتكون بوكو بلوس بيرت دو بوا، معناتها حتكون بوكو بلوس الانسان حينقص من الدهون ولا من الشحمه اللي عنده في الجسم تاعو. دونك شوف لي النهار الاول والنهار الثاني واش يدير الانسان، بالك حتنخلع شويه. واش يدير الانسان النهار الاول والنهار الثاني؟ ما ياكل حتى حاجه ابار واش كاين في هذا البرنامج. علاش؟ على خاطر سي تري امبورطون كيما قلنا قبيل الصوم تصحو، سي تري امبورطون الانسان باش ينقي كامل الجسم تاعو من السموم ومن المواد الكيميائيه لازم ما ياكل ابسولومون. مي ما تخافوش على خاطر هذا البرنامج فيه كامل واش لازمكم باش ما تحسوش بالجوع ولا ما تحسوش بالعطش، باسكو اول حاجه تقدروا تشربوا بزاف الماء كيما حبيتوا. الحاجه الثانيه الالوي فيرا فيها كامل الفيتامين اللي تحتاجهم الجسم، الالترا لايت فيها كامل لي بروتين اللي يحتاجهم الجسم، وزيد عندكم الكارسين يعني يحيي لك لونفي تاع الماكله، وعندك لي فيبر يحيي يتنفخوا في الجسم يعطيك لونفي بلاك شبعان. دونك سي با تري ديفيسيل. ومام لو كان الانسان ما يقدرش يحمل كاين اون ليست تلقاوها في لي ليفر اللي قدامكم تيكسبليكي لكم كامل شنو هما لي برودوي ولا لي فروي اللي تقدروا تاكلوهم اللي ما فيهمش مواد دسمه ولا ما فيهمش الدهون. دونك عندنا لو بروميير جور و لو دوزيام جور، اليوم الاول اليوم التالي كي ينوض الانسان مع الصباح حيبدا يشرب لو فوريفر غارسينيا بلس. كي نفتحوا هاد البواطه صغيره تلقى بلي فيها الداخل دي بلاك فيهم دي كومبريمي وفيهم دي جيلول. كاين اللي اسمهم غارسينيا يجيو زوج كيف متشابهين لا كولور تاعهم مارون، وكاين وحده تجي روج حمراء واسمها فوريفر تاعهم. دونك انا كي نصبح نشرب هذوك اللي يجيو متشابهين اللي اسمهم فوريفر غارسينيا بلس. اون فوا نشربهم حنستنى 30 دقيقه ابخي نشرب 120 مليلتر من هذا البرودوي اللي هو لو جيل لالوي فيرا. كيفاش نقيس 120 مليلتر؟ سي تري سامبل، نقيسها بهاد لو شيكل تمدوية لا سوسيتي، نحسب حتى لهنايا بون عندي 100 200 فوالا حتى لهنا حتى ل 4 اوز
حتى 4 او زد اللي هي اكزاكتومون 120 مليلتر. تقدروا سواء هاد 120 مليلتر تخلطوا لهم الماء ولا تخلطوا لهم جو ناتوريل، مي مازالش تخلطوا لهم برك حاجه سخونه، على خاطر النبته تاع الصبار معروفه باللي كانت تختلط مع حاجه سخونه ما حاجه تكون افيكاس كيما لازم الحال. اون فوا نشرب 120 مليلتر تاعي واش راح ندير شويه رياضه دو فيبل انتونسيتي، ما لازمش ندير حاجه تكون ترهقني بالبزاف. 30 دقيقه نقدر ندير لا مارش رابيد، نقدر ندير دي موفمون ولا حاجه. انتو اللي عندنا اون ابليكاسيون اسمها فوريفر فيت، تقدروا تلقاوها سوغ انترنت، هاي تيليشارجيها يمدلك كامل لي زاكتيفيتي سبورتيف اللي تقدر ديرهم. اون فوا نكمل 30 دقيقه تاع الرياضه تاعي نزيد نشرب هذيك لو فوريفر غارسيني بلوتو لو فوريفر تاع هذيك الحبه اللي تقعد، هذه هي سي ا 8h دو ماتان متى كي نوض الصباح. اون فوا شربت لي برودوي ديالي نزيد نستنى زوج سوايع. سي تري امبورطون سي كو يجوزو لي 2 heures. باغ اكزومبل لا شربت مع 8 دوكا على 10 حنشرب لو فوريفر فايبر. لو فوريفر فايبر سي ان ستيك يجي كوم سا فوالا ها هنايا، دونك يجي جوست كوم سا، نفتحوه هنايا كاين ان تري منين نفتحو ونخلطو مع 240 مليلتر دو. هذه فيها 1 ديمي لتر، دونك نعمرها ببخي كوم سا، نفرغو لداخل جو ميلونج بيان ولازم ناخدو سيغ بلاص. دونك غير نخلطو نشربو باسكو لو بوت سي كو يتنفخ لي داخل الاستوما تاعي. دونك لو كان نخلطو ونخليه بوندون نص ساعه يتنفخ في القرعه ما نشربو ما حيدير ابسوليومون. سي تري امبورطون هاد لو بوين. ومن بعد نزيد نستنى زوج سوايع يلحق الفطور. اون فوا يلحق الفطور سي اكزاكتومون كيما الصباح، ناخد زوج حبات تاع غارسينيا تاعي، لو غارسينيا اللي هو لو كوب فان كيما قلنا، ومن بعد نستنى 30 دقيقه ناخد 120 مليلتر من هذا المنتوج. اون فوا نشرب هذا لو برودوي نزيد معاه لو فوريفر الترا لايت. دونك هذا لو برودوي تلقاو داخل المغرفه سي ان دوزور، نعمروها ا بلوك يعني نعمروها كومبليتوم ونخلطوها مع سوا 300 مليلتر تاع الماء ولا 300 مليلتر تاع حليب منزوع الدسم معناتها 0% ماتيير غراس. فوالا كيفاش نحسب 300 مليلتر؟ كيف هنايا نعمرها حتى لهنا حتى ل 300 مليلتر، نخلطو ونشربو تاني. اي بوي نزيد معها لو فوريفر تيرم بيان سور. اون فوا جي فيني دوكا نلحقو العشاء كيما صباح، نزيد ناخد زوج حبات تاع غارسينيا بلوس، نزيد معاهم 120 مليلتر تاع لو برودوي هدايا اللي هو نص ساعه من بعد بيان سور، نزيد 120 مليلتر تاع لو جيل دالو فيرا. في الليل ما ناخدش هذيك فوريفر تيرم، دايوغ ما كانش في لابواط على خاطر التيرم يمد الطاقه، لو كان نشربو في الليل ما نقدرش نرقد، دونك في الليل ما ناخدوش. ومن بعد كي نجح نرقد مثلا جوست افون دورمير، نقولو باغ تاع شي تاع 8 حاب نرقد على 10، نزيد ناخد 120 مليلتر وحده اخرى تاع لو جيل دالو فيرا. بين قوسين سي امبورطون هذه اون غير نحلها لازم نحطها في فريجيدار، دونك مازالش نخليها برا صوف اللي عندي ان اندروا بارد ولا نقدر نخليها فيه. هذه فيما يخص اليوم الاول واليوم التالي، اليوم الثاني بلوتو. حاجه واحده اخرى اللي قال الانسان يكونسوم مينيموم 2 لتر دو باغ جور، لازم يشرب الانسان مينيموم 2 لترات تاع الماء. هذه حاجه مهمه بزاف باش يعاون بزاف هذاك التخلص من السموم. يقدر الانسان في هاد اليومين يحس شويه دوخه بالك سي تري غا، ولا يقدر يحس بالك شويه لا كونستيباسيون ولا تخرج له حبه ولا زوج، سي تو طافي نورمال. علاش خاطر النبته تاع الصبر كي تكون تخرج لك المواد السامه تحس بلي كاينه حاجه سافا با، مي سي تو طافي نورمال، سي با ان افي سيكوندير ولا حاجه. دونك لو كان يصير لكم هادشي حسب لي لو برودوي جوست راه يخدم فيه خدمته، دونك يا با افو فير. كاين ان فيشي اسمه لا كريز دو غيريزون كي اكسبليك تري بيان هادشي، نقدروا نبعثوه لكم. دركا من النهار الثالث حتى النهار التاسع البرنامج يتبدل شويه. بون نوفيل بوفو يولي عندكم ان روبا باغ جور، تقدر تتعشى في الليل بان روبا دو 600 كالوري اللي حنعاودو نوليو نحكيو عليه. دونك انا من اليوم الثالث حتى اليوم التاسع كي نوض الصباح واش ندير؟ كيف نشرب لو فوريفر غارسينيا بلوس. دونك زوج حبات تاع غارسينيا بلوس تاعي، نستنى 30 دقيقه يجوزو، اون فوا يجوزو 30 دقيقه نشرب 120 مليلتر تاع لو جيل دالو فيرا. اون فوا شربت 120 مليلتر تاع لو جيل دالو فيرا ديالي، كيف واش نروح ندير شويه نو استغفر الله. اون فوا نشرب لي 120 مليلتر تاعي واش راح ندير؟ نشرب لو فوريفر الترا لايت. دونك كيف نعمر المغرفه ديالي، نخلطها مع 300 مليلتر تاع حليب ولا تاع ماء، فوالا تاع حليب منزوع الدسم يعني 0% ماتيير غراس ولا مع الماء. اون فوا نخلطو ونشربو واش ندير؟ نروح ندير شويه رياضه ومن بعد ناخذ حبه تاع فوريفر تيرم ديالي.
على 10 سي اكزاكتومون نفس الشيء، نحكم لو فوريفر فايبر تاعي نخلطو مع الماء ونشربو ديراكتومون. درك على الفطور تختلف شويه على الصباح. علاش؟ على خاطر على الفطور وعلى العشاء ما ناخدش لا بيب د الوي فيرا، دونك من نهار الثالث حتى نهار التاسع لا بيب د الوي فيرا نولي ناخدها غير صباح. على الفطور واش ندير؟ ناخد 2 كومبريمي تاع فوريفر غارسينيا بلس، ومن بعد موراهم ناخد لو فوريفر الترا لايت. دونك كيما كيف كالعاده ناخد مغرفه نعمرها كومبلي، نخلطها مع 300 ملل تاع حليب ولا تاع الماء ونشربها، ونزيد بيان سور لو فوريفر تيرم جوست ابري. على العشاء كيف عندي 2 كومبريمي تاع فوريفر الترا لايت، ومن بعد نزيد بلوتو 2 كومبريمي تاع فوريفر غارسينيا بلس، ومن بعد نزيد موراها عشاء ديالي تاع 600 كالوري. دونك العشاء تاع 600 كالوري يقدر يكون الرز بالدجاج، يقدر يكون ليسكالوب مع دي بات، يقدر يكون بوكو دو ريبا. ان تو لي كا في هاد لي ليفر توجور حتلقاو بليزيور ريبا مع عدة وجبات سبيسيال باش نتوما ما شاء الله تقدروا تكونسوميو لي برودوي اللي لازم بالكميه اللي لازم. وثاني لازم الانسان قبل ما يرقد يزيد ثاني يشرب بزاف الماء. دونك هذا فيما يخص كيفاش الانسان يستعمل هذا البرنامج. دونك لو ريزولطا شنو هو؟ سيكو الانسان لو كان يستعملو كيما لازم الحال اون فوا يجوزو 9 ايام، اول حاجه حيرماركي بلي كاين اون باس دو بوا، معناتها حينقص بزاف في الميزان. هاد لا باس دو بوا واش معناتها؟ معناتها نقص من المواد السامه. حتى يقول لك اون جينيرال الانسان عنده واحد 3 كيلو تاع لي توكسين في لو كور، دونك سي انورم. دونك هاد لا باس دو بوا سي دي توكسين اي دي غراس، مواد سامه زائد دهون ولا شحوم. الحاجه الثانيه رماركي بلي عاود ولات له لينيرجي، عاود تولي له الطاقه ديالو، على خاطر الخلايا تاعو كامل تخلصوا من السموم، دونك ولاو يخدموا كيما لازم الحال. زيد يشوف بلي البشره تاعو ثاني ولات افضل، يعني لو تان يولي بلو لومينو، تولي باهيه اكثر. الجهاز المناعي تاع الانسان يولي اقوى. وزيد لو كان يكمل يستعمل سوا لو اف 15 ولا يكمل بان ريجيم اليمونتير يعني كيما لازم الحال، يقدر يكمل ينقص في الميزان. Donc voilà, c'était une petite présentation على le programme C9. J'espère ان شاء الله تكون فاتكم بالبزاف، ولو كان يكون عندكم d'autres questions تقدروا تتصلوا بينا. جوست قبل ما نكمل عندي جوست ان تي بوان، شكون ما يقدرش يستعمل لو C9 سي لا فام اونسينت اي لا فام كي اليت. دونك المراه كي تكون بالجوفله كي تكون ترضع سي ديكونسيي لو C9 لهاد لا بيرسون. فوالا، ميرسي بوكو، يعطيكم الصحه.